عني. امان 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 يا ناديمي، امان امان امان. بابا انا ما بفهم بالحساب. ايه بابا هي مو حساب، هي تعبير. تعبير؟ تعبير مقدور عليها. عن شو الموضوع؟ عن المطر. مطر بعز دين الصيف؟ الله يبعث الخير. روح عود اوامنا لك، روح. تفضل بابا. ينزل المطر على أساطيح المنازل. على أساطيح المنازل. فتنهطر الأمطار دمعة وزخة وتغسل كل أساطيح الدنيا. كل أساطيح الدنيا. وبيطلع الربيع وبتنفتح الزهور. كما أن للمطر فوائد اقتصادية جمة، حيث يرتفع منسوب المياه الجوفية وتمتلئ السدود السطحية. وخود على سباحة، خود على الله يبعث.